الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله سبحانه وتعالى أعطانا نعم كثيرة. أعظم نعمة الدين الإسلام، لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأيضا القرآن نعمة عظيمة. لهذا السبب القرآن هذا كلام الله سبحانه غير مخلوق. والله سبحانه وتعالى جعل القرآن وفيه هذه الآية آية الكرسي سميت أعظم آية في القرآن. في هذه الآية بيّن الله سبحانه وتعالى ذاته وصفاته بطريق عجيب وغريب ونادر. في آية الكرسي اسم الله عز وجل ظاهرا وضميرا مذكور 17 مرة. الواحد الله، الثاني هو، الثالث الحي، الرابع القيوم، الخامس ضمير لا تأخذه، السادس ضمير له، السابع ضمير عنده، الثامن ضمير بإذنه، التاسع ضمير يعلم، العاشر ضمير علمه، الحادي عشر ضمير شاء، الثاني عشر ضمير كرسيه، الثالث عشر ضمير يؤوده، الرابع عشر وهو، الخامس عشر العلي، السادس عشر العظيم، السابع عشر ضمير مستتر يشمل عليها مصدر حفظهما. هذه المصدر مضاف إلى المفعول وهو ضمير بارز، لهذا لازم فاعل، والفاعل الله. ونعرف هذا عندما نتفكر. مثلا نقول ولا يؤوده أن يحفظهما ولا يؤوده أن يحفظهما هو. الآن ظهر هذا الفاعل، وهذا تم 17 مرة. هذه الآية آية الكرسي معروف بهذه الاسم. فيه صفات الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى أظهر لنا وأخبرنا، لا نجد نذيره. ولهذا السبب علينا نعرف قدر هذه الآية. وأقول لكم في كثير اللغات في العالم يوجد اسم الله سبحانه وتعالى
والناس يذكرون بلغة الإنجليزية، بلغة الفارسية، بلغة الأفريقية ولغات أخرى، ولكن يجوز بأي لغة نقول يجوز، ولكن أحسن لجميع العالم ولجميع الناس ولجميع أهل اللغات يقولون الله. لهذا السبب الله يوجد فيه المعاني جامعة مانعة، وفي لفظ الله حلاوة عظيمة. وعندما نقول الله نذكر معه الله جل جلاله، الله تبارك وتعالى، الله عز اسمه، الله جل مجده. مثل هذا نحن نقول ونهتم. وآخر الدعوانا أن الحمد لله رب العالمين.